لو جربتوا الحلاوة البيضا بقى بالطريقة دي هتدمنوها ومش هتبطلوا تعملوها. عاملاها معاكم بطريقة مختلفة جدا وسهلة وبسيطة علشان تقدروا تعملوها في البيت وتطلع معاكم ناجحة من اول مرة. وطبعا في ناس كتير مننا بتحب تاكلها بس ما بتعرفش تاكلها بصراحة علشان بتكون ناشفة جدا. انا عاملاها معاكم ناشفة بس في نفس الوقت كده بتدوب دوبان في البق. هتنبهروا بجمالها بجد لما تجربوها. يلا بينا نقوم بتحضيرها، بس من فضلكم بقى ما تنسوش بقى اللايكات والاشتراكات الجميلة اللي بتفرحني. تعالوا نشوف مع بعض قد ايه هي ناشفة وبتبقى مقرمشة كده وجميلة. بسم الله ما شاء الله عليها. يلا بينا نحضرها. اول حاجة هنجيب حلة، اهم حاجة الحلة بتاعتك تبقى غويطة علشان العسل بيفور معانا. هننزل ب4 كوبايات من السكر. طبعا انا استخدمت المج العادي اللي موجود في اي بيت علشان المقادير تطلع معاكم مظبوطة 100%. وطبعا السكر اللي انا مستخدماه سكر تومين، اذا كان ابيض او اسود هينفع معاكي. وهننزل عليهم بمعلقتين كبار مليانين من الجيلاتين. وطبعا الجيلاتين ده بيتباع عند العطار في اي مكان. وهنقوم بتقليبه كده تقليبه بسيطة جدا مع السكر. وهننزل عليهم بكوبايتين من المية. طبعا انت هتستخدمي نفس الكوباية اللي انت حطيتي بقى السكر، يعني علشان احنا نزلنا ب4 كوبايات هتحطي كوبايتين. لو ممكن تقللي الكمية او ممكن تضاعفي الكمية دي حاجة ترجع لك انتي. وهنقلبها كده تقليبه بسيطة. وهننزل عليهم بنص ليمونة. وكمان هنزل عليهم بكيسين من الفانيليا، بتخلي ريحة الحلاوة بتاعتك جميلة جدا. وهنقلبهم بقى كلهم مع بعض وهنرفعها على النار. بس اهم حاجه زي ما قلتلك الحله تبقى كبيره معاكي وتبقى غويطه علشان الخليط بيفور معانا. شوفوا بسم الله ما شاء الله عليه بيفور قد ايه او ممكن يوقع البوتاجاز. فاهم حاجه تستخدمي حله كبيره. وطبعا هتهدي على النار على درجه حراره متوسطه علشان ما يفورش ويوقع البوتاجاز. وهتفضلي واقفه جنبه وتخليكي متابعاه علشان بيتعمل معاكي بسرعه. وطبعا بعد مرور 5 دقايق هتحسي كده ان الشربات تقل معاكي وهتعملي له اختبار بسيط زي ده. هتجيبي معلقه وهتقلبي كده تقليبه بسيطه. وهتشيلي شويه من الشربات وتنزليهم لغايه لما تحسي ان القوام بتاع الشربات تقيل بالشكل ده كده، يعني بينزل بصعوبه. واهم حاجه لازم توصلي للدرجه دي، الشربات يبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه في المعلقه ده كده. ولما توصلي للدرجه دي كده يبقى الحلاوه بتاعتك هتطلع ناجحه معاكي 100%. واهم حاجه كمان علشان تعمليها وتطلع معاكي ناجحه انك تسويها على درجه حراره هاديه. وبكده الشربات بتاعنا الجميل بقى جاهز معانا. هنطفي عليه وهناخده بقى وهو لسه سخن وهننزل بيه في طبق غويط. وطبعا علشان لسه هنضربه بالمضرب ولسه هيبيض معانا فاهم حاجه تستخدمي طبق غويط. وهتجيبي المضرب الكهربائي بتاعك او ممكن تضربيه في الخلاط او في الكبه لغايه لما يديكي اللون الجميل الابيض اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. طبعا هتقعدي تضربي كده باستمرار لغايه لما اللون يفتح معاكي. هو واحده واحده كده واللون بيفتح معاكي بالشكل ده كده، بيبقى ابيض تماما زي لون الحلاوه كده. وطبعا كل شويه كنت بهوي المضرب واسيبه كده شويه لغايه لما الخليط يبرد معايا. وكل ما يبرد معاكي كل ما هيتقل معاكي. وزي ما قلتلك هتضربيه شويه وتهوي المضرب شويه علشان طبعا الخليط لسه سخن واحنا عايزينه يبرد علشان كل ما يبرد كل ما هيتقل معاكي. واحنا طبعا عايزين القوام يبقى تقيل معانا علشان نعرف نشكله. وطبعا وبكل صراحه علشان كنت مستعجله علشان اصور الفيديو كنت واخده الخليط واحطه في التلاجة علشان يتماسك معايا بسرعه. بيقعد ساعه واطلعه اضربه تاني لغاية لما بقى معايا تقيل بالشكل ده كده. وطبعا في المرحلة دي هو لسه مش جاهز معانا خالص، لازم نضربه تاني ويتقل معانا اكتر من كده. وزي ما انتوا شايفين انا هرجع اضرب فيه تاني لغاية لما القوام يتقل معايا. وشوفوا قد ايه القوام بقى تقيل وبالجمال والحلاوة دي كلها. وهنرجع نجيب المضرب وهنضرب فيه تاني حوالي دقيقتين كده او 3 بالكتير. وهتقفلي المضرب وهتاخدي بقى الخليط ده وهتغطيه بكيس وهتحطيه في التلاجة لغاية لما يتماسك معانا. شوفوا بقى هنا القوام خفيف كده شوية، بس لما تاخديه وتحطيه في التلاجة هيتقل معاكي. تعالوا ما نشوف بقى بعد ما طلعنا من التلاجة. بس اهم حاجة تغطيه باي كيس عندك علشان الوش ما ينشفش معاكي. وده شكله بقى بعد ما طلعناه من التلاجة قعد حوالي 3 ساعات. وبقى بالجمال بالحلاوة دي كلها القوام تقل معايا وزي ما انتوا شايفين كده. اهم حاجة توصلي للقوام ده كده، اهم حاجة يبقى تقيل معاكي علشان تعرفي تشكليه. زي ما انتوا شايفين انا بقلبه علشان تشوفوا القوام المظبوط. وهناخده بقى وهنحطه على جنب. وهنجيب اي كيس من اكياس التلاجة وهنفرده كده وهندهنه بالفرشة دهنة بسيطة جدا من الزيت علشان الحلاوة ما تلزقش في قلب الكيس. وبالمعلقة كده هتاخدي من الخليط بتاعك الجميل ده كده وهتحطيه على الكيس وهتلبسي كيس. اهم حاجة الكيس اللي انت هتلبسيه يبقى مدهون برضو زيت علشان ما يلزقش في قلب الحلاوة. وهتفردي كده فردة بسيطة، يعني اي فردة، يعني مش لازم تظبطيه. وهتجيبي اي طبق عندك على شكل دائري علشان كل اقراص الحلاوة تبقى متساوية زي بعضيها. وهتدهني الطرف بتاعه دهنة بسيطة جدا من الزيت علشان ما يلزقش في قلب الحلاوة. وهتشكلي بقى على شكل دائري بالشكل ده كده. وهتحطي بقى راس الحلاوة في قلب السمسم
وهتغرقيها بالسمسم من فوق ومن تحت، وهتدوسي عليها علشان السمسم يلزق في قلب الحلاوة بالشكل ده كده. وده كان اول قرص حلاوة بالسمسم عملناه معاكم. هناخده بقى وهنحطه على الصينية. هوريكم الصينية بس بعد ما نخلص. تعالوا نعمل كمان واحد بنفس الكيس اللي انت عملتي فيه الاول. هتدهنيه دهنه بسيطه جدا بالفرشه كده من الزيت، وهتنزلي بكميه الحلاوه المناسبه على حسب حجم القرص اللي انت هتعمليه. لو حباه كبير هتزودي كده من الحلاوه، ولو عايزاه صغير هتقللي زي ما انت حابه انت بتعملي. وهتفرديه كده فرده بسيطه، يعني مش لازم تشكليه زي ما قلتلك، يعني اي حاجه. وهتجيبي الطبق هتدهني كده الاطراف بتاعته بالزيت علشان ما يلزقش في قلب الحلاوه، وهتعمليه بالشكل ده كده. وبعد كده هتشيلي الاطراف الباقيه دي هتحطها في الطبق، وهتاخدي قرص الحلاوه الجميل وهتنزلي بيه في السمسم بالشكل ده كده. وزي ما قلتلك هتغرقيه سمسم من فوق ومن تحت، وهتدوسي عليه علشان السمسم يلزق في قلب قرص الحلاوه بالشكل ده كده. طبعا طريقته سهله جدا وبسيطه، مفيش اسهل منها ولا ابسط منها. زي ما انتوا شايفين كده، بسم الله ما شاء الله عليه، ناجح من اول مره، والطريقه سهله جدا وبسيطه. وبنفس الطريقة اللي عملنا بيها الحلاوة بالسمسم هنعملها برضو بالحمص. هنفردها بقى على شكل دائري وهننزل بيها في الحمص، وهنحاول كده نحط الحمص من فوق ومن تحت، وهندوس عليه علشان الحمص يلزق كده في قلب الحلاوة بتاعتنا الجميلة بالشكل ده كده. وبكده عملنا معاكم الحلاوة البيضاء بالحمص. طريقتها سهلة جدا وبسيطة، ومفيش أسهل منها ولا أبسط منها. جربوه وإن شاء الله هتطلع معاكم ناجحة من أول مرة. وطبعا علشان نعملها بالسوداني ما ينفعش نحط السوداني كده عليها زي ما احنا عملنا بالسمسم أو الحمص. طبعا انت هتجيبي السوداني هتعمليه بالشكل ده كده. هتاخدي السوداني واحدة واحدة وهتحطيه على وش الحلاوة وهتدوسي عليه علشان يلزق في قلب الحلاوة. هتقومي واخداها كده على ايدك وقلباها، وهترجعي تحطي عليها السوداني طبعا بنفس الطريقة، واحدة واحدة كده. وانت بتحطي السوداني هتدوسي عليه علشان يلزق في قلب الحلاوة بتاعتك. وبكده عملنا معاكم الحلاوة بالسمسم والسوداني والحمص. طبعا طريقتهم سهلة جدا وبسيطة. تعالوا بقى اقول احنا هنعمل ايه. هتجيبي اي صاج عندك او اي صينية، وهتفرد عليها كيس كبير، والكيس ده هتدهنيه كده بالفرشة دهنة بسيطة جدا من الزيت. بس اهم حاجة الزيت اللي انت هتستخدميه يبقى زيت نضيف، ما يبقاش فيه اي ريحة خالص. وهترصي بقى الحلاوة بتاعتك جنب بعضيها بالشكل ده كده. وبعد مرور يوم كامل هتقلبيه على الوش التاني، علشان بيكون الوش من فوق نشف ولسه من تحت بيكون طري. فلازم تقلبي الحلاوة بتاعتك كلها بعد تاني يوم، وهي بتاخد يومين كاملين لغاية لما تنشف معاكي. وبعد مرور يوم كامل زي ما قلتلك الوش اللي فوق بيكون نشف معاكي، واللي تحت بيكون طري، فلازم تقلبيه. وبيقعد معاكي يومين كاملين علشان تنشف معاكي وتبقى بالجمال والحلاوة دي كلها. وبكده عملنا معاكم الحلاوة البيضة بتاعتنا الجميلة بالسمسم والسوداني والحمص. وطبعا يا بنات طريقتها مفيش اسهل منها ولا ابسط منها، وبتطلع معاكم ناشفة ومقرمشة وطعمها لذيذ جدا. جربوها وان شاء الله هتنبهروا بجمالها. وما تنسوش بقى تزورونا على الصفحة علشان تشوفوا الوصفات الجميلة اللي انا عاملاها معاكم. عاملة معاكم السمسمية والحمصية والسودانية، وعاملة معاكم الملبن الاحمر، وعاملة معاكم القشطة الرهيبة بطريقة افخم المحلات الحلوانية. انا عايزاكم تجربوهم علشان عاملاهم معاكم مقادير مظبوطة جدا وناجحة من اول مرة، وهخليكي تتفوقي على كل المحلات في طريقة عمل حلاوة المولد. ودي بنات كانت وصفتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش بقى الاشتراكات الجميله واللايكات اللي بتفرحني. لو حابين اجرب معاكم اي وصفه اكتبوا لي في التعليقات وان شاء الله اجربها معاكم. واستنونا مع فيديوهات احلى واحلى مع بيت الخير، وبالف هنا لكم.